بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غنشوفو الترانسفورماتور المحول. يعني هنا قال لك المحول شنو هو؟ كونفيرتيسور ستاتيك بيرميتون اون التيرناتيف. يعني قال لك هو ان كونفيرتيسور ستاتيك، واحد كونفيرتيسور محول كيكونفيرتيسي ستاتيك، ما كيتبدلش، شي حاجه ستاتيك كتبقى ستابل. بيرميتون كيسمح اور لالتيرناتيف، يعني التيرناتيف تيار متنوع. لا موديفيكاسيون qui modifie de certaines grandeurs. Par exemple, la tension et le courant. هادو هو كيسميتها كيموديفيهم، كيعزلهم هاد لا tension et le courant. وهو كيدخل ليه courant alternatif تيار متناوب sans changement بدون تغيير. de fréquence. il permet de transfert en alternatif. يعني هنا هو يحول لسميتها الالترناتيف التيار المتناوب. fournisseur d'une source à une énergie. une source et une énergie. واحد لا سورس واحد الطاقة énergie. le circuit primaire. circuit primaire هو الأولاني، circuit الأول، celui qui va être branché هو اللي غيبرونشا directement sur le réseau. داك الأولاني le réseau en courant avec le récepteur، مع الريسبتور ومع sur le réseau en convention avec le récepteur. الريسبتور يقدر يكون موتور، يقدر يكون شي حاجة. هنايا السيركوي بريمير، السيركوي الأولاني بريمير fournit va fournir une puissance، غيدير واحد البويسونس à une charge، واحد الشارج، واحد القوة، واحد لا شارج، une charge en convention avec générateur، مع الجينيراتور مولد الكهربائي. هنايا transformation d'énergie. هنايا شحال كيعطيك هنا puissance électrique. هنايا هنا puissance électrique. هنايا بريمير، هذاك البريمير الأول puissance القوة الكهربائية، وهنا بريمير الأول ديال الترانسفورماتور. اش كيوقع فيه هنا؟ puissance magnétique، ديك القوة المغناطيسية. وهنا سيركوي مغنيتيك، داك السيركوي المغناطيسي. وهنا في السكوندير، ها هو السكوندير. هنايا بويسونس إلكتريك، هنا بويسونس إلكتريك بمعنى أن بويسونس إلكتريك، هذا باقي موصلناش ليه. هذا بويسونس إلكتريك يعني كيدخل ليه الكورون هنا، كيدير واحد الشون مغنيتيك، واحد السيركوي، واحد القوة مغناطيسية، وواحد السيركوي مغناطيسي. وهنايا ها هو لو سكوندير، كتخرج واحد القوة بويسونس قوة كهربائية. هنايا في هادو عدد اللفات هنا في ترانسفورماتور، نومبر دو سبير. هنا اي لو كورون، هنا اي هنا اي ان، نسيت واحد هنا اي ان بريمير كورون. هنا اي ان كورون بريمير. هنا اي دو طونسيون، اي ان طونسيون بريمير، طونسيون الأول. هنا سورس التيرناتيف، تدخل واحد لا سورس التيرناتيف كورون ولا طونسيون. هادو نومبر دو سبير، داك عدد اللفات. هنايا غتخرج اي دو و اي دو، كورون اي دو، لا طونسيون اي دو. هنايا ريسبتور، بمعنى أن بي ان بويسونس بي ان كتساوي اي دو اي دو كوس في 2.
هنايا بي ان اي ان تساوي اي ان اي ان كوس في ان. يعني هنا هادي هنايا بي ان هنايا اش كتساوي هنايا بي ان اي ان اي دو كوس في دو بي ان اي ان اي ان كوس في ان كوس في ان. هنايا لو ترانسفورماتور بارفي lorsqu'il ne provoque aucune perte d'énergie. قال لك هذاك المحول الكهربائي اللي مزيان هو اللي ما كيديرش شي ضياع في الطاقة. سا ديفينيسيون، هاد التعريف هذا امبليك 3 كونديسيون، هاد 3 الشروط سيمultanي. با دو بيرت دون لو كويفر، ما غتكونش في داك النحاس كويفر. با دو بيرت بار افي جول، في داك الضياع جول، ما يكونش واحد الضياع في الجول، غير في جول. R1 et R2 et R2 les enrôlements sont nuls. Les enrôlements sont nuls. هما كاتبين هنا الانرولمون كيكونوا نيل، مفيهم حتى شي ضياع. با دو بيرت دون لو سيركوي مانيتيك، داك الحقل المغناطيسي. ني كورون فوكو، هاد الكورون سميتو فوكو. ني بيرت بار لي ريزيست. بي ناقص اف اش اي ايديزين إلينيزير. با دو فلوت مانيتيك، مكونش ضايع في داك الشيء في الحقل من لي فلوت مانيتيك. توت لي lignes de champ canalisées par le circuit magnétique. Le flux est donc constant de l'intérieur du matériau. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو الثاني ان شاء الله غنكملوا المحول. يعني هنا هذه عدد اللفات نومبر ديسبير، هنا بريمير وهنا السكوندير، هادو عدد اللفات. هنايا ترانسفورماتور محول كهربائي، هنا اي ان اي ان لو كورون اي لا طونسيون، لاحظوا هنا. وهنا اي ان اي دو اي دو، يعني هادو بحال هذا. هنايا اي ان اي ان. هنايا هو ترانسفورماتور، هنا بريمير وهنا السكوندير اي دو اي دو. يعني هنا يعني نفس العدد اللي كاين هنا، نفس سميتها هنا كاين هنا، ونفس هذا اللي كاين هنا هنايا. هنا سي اي اي ان، يعني هذاك لا طونسيون اكبر من اي دو. لو ترانسفورماتور ابيسور دو طونسيون، هذا اللي كانت بحال هكا. الا كان هذا اي دو، هادي هنا اي دو اي ان، هادي اي ان هنا اي ان كبر من اي دو. الى الطونسيون الى لو كورون كبر من لا طونسيون، غيكون مثلا هنا ترانسفورماسيون محول ابيسور دو طونسيون. يعني هذا المحول هذا ابيسور دو طونسيون، كيهبط الكورون. ابيسور دو طونسيون هو كيهبط الكورون، يعني الكورون غيكون هابط هنا. وإلا كان هاد سي اي ان اصغر من اي دو، الا كان هاد سميتها لا طونسيون اكبر من لا طونسيون. هنايا حيت نسيت هنا درت اي ان، يعني هنا اي ان اي دو هما هادو. هنا عاوتاني اي ان في المحيط، وهنا اي دو. إلا كانت مثلا هنايا اي ان سي اي ان اي ان اكبر من اي دو، لو ترانسفورماتور ابيسور دو طونسيون، يعني هذا كيهبط لا طونسيون هابط. وإلا كانت اي ان صغر من اي دو، ترانسفورماتور إليفاتور، يعني يرفع دو طونسيون، غتكون هنا لا طونسيون طالعة. سي اي ان
يساوي I2 يعني هاد لا طونسيون كتساوي لا طونسيون بريمير كتساوي السكوندير. لو ترانسفورماتور ايزونو عازل، هاد المحول غيكون عازل. علاش؟ لان هاد لا طونسيون كتساوي لا طونسيون بريمير كتساوي لا طونسيون سكوندير. هنايا rapport de transformation. dans rapport de transformation هنايا M كتساوي I2 على I1 كتساوي I1 على I2 كتساوي N nombre de sphere I2 على N كتساوي N2 على N1 nombre de sphere. عفوا CM أصغر من واحد I1 أصغر من I1 I2 أصغر من I1. هنايا عندنا أبيسور دو طونسيون. إذا كانت M أصغر من واحد و I2 أصغر من I1 أبيسور دو طونسيون هذا نزل لا طونسيون. وإذا كانت M أكبر من واحد و I2 أكبر من I1 إليفاتور دو طونسيون. هنا طالعة لا طونسيون. هنا ولا كانت CM تتساوي واحد ان ترانسفورماتور ديزولمون، هذا غيكون ان ترانسفورماتور يعني عازل ترانسفورماتور ديزولمون. هنايا لي بويسونس. هنا P1 كتساوي I1 كوس في 1 P2 كتساوي I2 I2 كوس في 2 ترانسفورماتور بارفي. هذا ترانسفورماتور بارفي. P1 كتساوي P2 K كتساوي P1 على P2 كتساوي واحد. K1 كتساوي I1 سين F1 سينوس Q1 تساوي I1 على I1 سينوس F1 Q2 كتساوي I2 سينوس F2. بمعنى أن هنا M كتساوي I2 على I1 كتساوي I1 على I2. يعني أنك تضرب هذه I2 فوا I2 و I1 مضروبة في I1. بمعنى أن I2 مضروبة في I2 كتساوي I1 فوا I1. بمعنى أن S2 كتساوي S1. le N هنايا le N1 et N2 et le nombre de spires عدد اللفات. I1 le courant des primaires I2 le courant secondaire. I1 la tension du primaire الأولى البريمير و I2 la tension de secondaire. دونك غنشوفو درس اخر ديال الجينيراتيس.